السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عدنا إليكم بفيديو جديد من تقنيات شباب فلسطين. اليوم معانا تطبيق تحويل الفيديو إلى صوت، وقبل أن نذهب إلى الشرح لا تنسوا تضغطوا لايك وشير وسبسكرايب، ستجدون رابط التطبيق أسفل الفيديو. هيا نذهب إلى الشرح. فيديو لا صوت. ها هو التطبيق. اضغط فيديو لا صوت. طبعا احنا بس بهمنا في التطبيق عبارتين اللي هما موريبس لايبراري. هذه التبويبة وهذه التبويبة. نضغط على كلمة اد إضافة. الغاء. طبعا يظهر عنا جميع مقاطع الفيديو اللي على الجهاز. نختار فيديو. الألبوم تمل أسور. فيديو 12 فيديو شريط فيديو استخدام زر. نضغط كلمة استخدام. شريط جاري ضغط الفيديو 5%. طبعا بضغط الفيديو. شريط جاري ضغط الفيديو 28%. شريط جاري ضغط الفيديو 42%. جاري ضغط الفيديو 54%. شريط جاري ضغط الفيديو 69%. شريط جاري ضغط الفيديو 92%. تنبيه: تم تحويل الفيديو بنجاح. تم تحويل الفيديو إلى صوت وحفظه في مكتبة الصوتيات بالنجاح. موافق زر. نضغط موافق. واحد. library زر. نضغط على هذه التبويبة. أيقاف. 0 زر. رجوع. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عدنا إليكم بفيديو جديد من تقنيات شباب فلسطين. طبعا لما بدك توقف الفيديو بتضغط في إصبعين في نصف الشاشة. تم الاختيار. طبعا بتسحب 3. طبعا بتسحب بإصبعك من أعلى إلى أسفل يظهر عنا خيارات. إعادة تسمية، حذف، مشاركة، تنشيط، إعادة تسمية. نضغط إحنا إعادة تسمية. تنبيه: إعادة تسمية حقل النص، جاري التحرير، نقطة الادخال في ألف مقصورة، خاء، حاء، ميم، كاف، ميم، خاء، حاء، نون، ميم، ألف، لام، راء، زاء، دال، أسفل، زايد. إعادة حقل النص، جاري التحرير، محمد. طبعا سمينا الملف محمد. الغاء. موافق زر. نضغط موافق. محمد 54. إعادة حذف، مشاركة. طبعا انت بتقدر تشارك المقطع على مواقع التواصل الاجتماعي. نضغط مشاركة. edit action save to file. لا تنسوا تضغطوا لايك وشير وسبسكرايب. نلتقي في موعد آخر، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.